مرحبا بكم les Arfea. حبينا نعمل فيديو هذه باش نشوفوا quelques informations concernant le passage des commandes، باش تشوفوا كيفاش تنجموا تعديو كومانداتكم بالتليفون. كيما تشوفوا l'exemple قدامنا، اخترنا les produits، la quantité. في التليفون قبل ما تكليكي على commander تنجم تمشي horizontalement، وقتها تنجم تشوف le prix catalogue، تشوف hors taxe، TTC ومعلومات اخرى اهمها net à payer. وكيما تشوفوا زاده، قبل ما تكليكي على commande نجم تسوبريمي un ou plusieurs produits.